السلام عليكم حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير. انا اليوم تاني جيتكم فيديو جديد تاني تاع كاطو ان شاء الله لا كتب الله نديرو مع بعض وباش تعرفوا كاش فيش ما فيش. بون غادي نبدو سان كيك. غادي نبدو بلي زانغريديون. عندنا 4 حبات بيض، 4 زو، عندنا قرصه تاع ملح، une pincée de sel، عندنا 200 g de sucre cristallisé، 200 g تاع سكر، 2 cuillères à soupe de cacao sans sucre، زوج مغارف كبار تاع كاكاو مر، عندي 170 مليلتر تاع زيت، 170 غرام تاع مليلتر تاع زيت، 10 مليلتر دويل، عندنا 300 غرام دو فارين بلس فاني اون بودر، اون كويير كافي راني حاطتها هنا معاه. توجور انا ندير ميلونجيهم ensemble. 300 غرام de farine, une cuillère à café plus une cuillère à café de vanille en poudre. عندي 170 ml de jus d'orange، 170 ml jus d'orange، 170 ml تاع عصير برتقال. بون كما قلت لكم هذه تاع لو كيك. وهنايا هذا عندنا هنايا سي بور ديكوراسيون كي نخرجوا من ان شاء الله من الفوق. وعندي زوج مغارف 2 كويير سوب تاع مايزينا، وعندي 2 فيغ لو ميم فيغ اللي غادي نديره في لاباط. هاوين هنا جي رومبلي لو فيغ تاعي 2 فيغ جو دورانج، 2 فيغ تاع جو دورانج بلس غادي نخدم لا كريم شانتي. اوكي دو فاصون لا كريم شانتي تعرفوا توجور تخدم بالحليب بارد ولا بالماء بارد بيان غلاسي، و لا كريم ليكيد تكون غلاسي ماشي غلاسي ستادير تولي ان مورسو دو غلاسون، يعني غلاسي بنفهمكم يعني تكون بارده بيان. لا تيكستور تاعكم تاع لا كريم فريش تجي بيان قاصحه وشاده روحها. اوكي كي يكون حاجه بارده بيان. دروك غادي نبدو على بركه الله ان شاء الله. وما تنسوش تاني انا جي رابيسي لو زيست تاع لورانج اللي لا فوالا. نبدو الاولى بالبيض كوم دابيتود. توجور البيض تاعك تكوني غاسلاته منقياته، فوالا كسريه ونبدو. فوالا انا كسرت البيض تاعي هاوينه هنايا. غادي ندير مع هذيك القرصه تاع الملح، ندير معاه سكر فاني، نسيت باش نقول لكم عليه هاوينه هنايا. هاني عندي سكر فاني نديرها معاه، والساشي تاع لا ليفور انا ما قلتلكمش عليها قبيلاتنا باش من بعد نديروها تاني مع الليرة. بون انا غادي نطلع غير شويه البيض ومن بعد ندير عليه السكر. بسم الله 200 غرام تاع السكر اللي قلت لكم عليها. بسم الله. بون هاك تشوفوا راني طلعته كما قلت لكم يولي هكا ابيض. فوالا دروك حنا اش غادي نديرو هذاك الزيست تاع لورانج. هنا بون راني درت هذاك لو زيست دو سيترون، خلط زيست تاع باردون زيست دورانج خلطه شويه. بون دروك نديرو لو زيست لو جو دورانج تاعنا. بسم الله خلطه شويه. باسكو هذا الكيك لو غو تاعه تاع لورانج. فوالا ما فيش راكم بيتيت فوزافي روماركي بلي ما درتش الحليب، ني حليب ني غير ديتو، درت على بلاصه تاع الحليب درت لورانج، وبعد الديكور تاعه تاني بلورانج. فوالا صافي كاطو ا لورانج. فوالا كبينا تاني الزيت، نديرو تاني نخلطو. صافي درنا كاع لي زانغريديون تاعنا ليكيد درناهم. دونك غادي نميلونجي بيان هذاك الزيت مع لورانج
جو دورانج ونبدا ندير بعد لا فارين والكاكاو. ندير الكاكاو هو الاول ومن بعد ندير لا فارين. دونك غادي نفوت في الباسوار الكاكاو هذوك لي 2 كويير سوب تاع كاكاو. لا ميزور تكون نيشان باش يخرج لك كاطو شباب. الكاكاو اللي درته نخلط هذا الكاكاو شويه دخلي مليح هذاك الكاكاو ومن بعد نديرو عليه لا فارين مع لا ليفور والفاني. فاني اون بودر ديجا درنا فاني اون سكر فاني نزيدو فاني اون بودر. فوالا كتشوفي ديجا توجور نقولك فوتي في الباسوار ولا كنتي ديجا مفوتتها سي بيان. كما قلت لك الكاطو كي تكوني تبريباري فيه لازم الفور تاعك تكوني ديجا دايرته اون بريشوف اون 180 دوغري وتخليه بلا تكوني ساي الكاطو تاعك يكون ديجا بريباري. تشوفوا هذه هي لا تيكستور اللي تكون كاينه لا ماسك كما يقولك تاع الكاطو سي سا. فوالا اي تو ميلونجي. نجيب لو مول تاعي اللي غادي ندير فيه ونولي لكم. اوكي هنا الفلا تاعي اللي غادي ندير فيه اللي يتحل باسكو غادي نعمرها من بعد نخلي هذا الكاري باش من بعد كي نحيه يكون بيان لا فورم تاعه شاده باسكو غادي نعمره من الفوق. لازم نخلي داك الكاري اللي دايرته ونديرها في الفريجيدير. بون نبدو نعمرو الكيك تاعنا. بسم الله توكلنا عليك يا الله. هاومنا عمرناه ديجا. لو فور انا تاعي راه شاعل. غادي ندخله للفوق 180 ديغري بوندون 20 à 25 مينوت. وكيما قلت لكم ما نعاودهاش لا ميم شوز توجور في لي فيديو تاعي نعاودها مالغري لا ما كاين اللي ما سمعش كاين اللي هداوني عاد يشوف لي فيديو ولا فو توجور تخلي الكاطو تاعك يغومونتي وتعرفيه بعد 10 مينوت 20 مينوت ماكسيموم تحلي وديري لو بيك تاعك توجور وتشوفي لا ناشف تخرجيه. اوكي هيا نتلاقاو من بعد في الديكوراسيون ان شاء الله. فوالا حبابي هاي طابت وخرجت. روح غادي نوريكم مادام راهي شويه حامله ما غاديش نقلعها من الفلا. غادي نبيكيها بيان بهذه الاخر عندي. شوفوا كاني ندير كهكا باسكو غادي نسقيها بالحليب. اوكي شوفوا كي خرج لو بيك راه كان ناشفه طايبه بيان كوم يلفو. بيكيها نتيا بيان تخافيش كاملها يدخل الحليب فيها بيان تسقى كامله. عندي هذا الحليب ماهوش نص كاس قل ربع. فوالا هاي وينه غادي نسقي بها. بسم الله. مادام حاميه تسقى بيان. فوالا خليها منا دو كوتي نحطها تبرد على غرها. بعد نجي نحط سمعت لا كريم شونتي درتها في الفريجيدير. كيما قلت لكم ديروا 200 مليلتر تاع حليب بارد ولا 200 مليلتر تاع كريم ليكيد ولا ماء. المهم تكون بارده بيان. ديروا فيها 2 ساشي هذوك تاع 150 صافي 300 غرام في هذوك 200 مليلتر وتطلعيها بيان كوم يلفو ومن بعد ديها في الفريجيدير. دوك نولي لكم نحط انا هذه على جهه ونولي لكم. فوالا راه دوك شربت هذاك الحليب وهاني جبت لا كريم شونتي تاعي صنعتها. غادي نحطها كاع عليها كاع لا كونتيتي اللي درتها نفرغها فوقها. انا كاع نسقمها ونعاود نولي لكم. اوكي هنا جي ايطاليك على كريم شانتي تاعي انايا. دونك غادي نديرها في الفريجيدير ونصنعوا لا 3 بارتي اللي غادي نديروها من الوش تاني الفوقاني. فوالا دروك غادي نجيبوا هذاك الجو دورانج
تاعنا اللي عصرناه مع 2 كوير تاع مايزينا. نبدو نديرو نفرغو في الكاسرول بسم الله، ونزيدو الزاوج تاني. نقلعو الكيسه نفرغو عليه هادوك 2 معالق تاع مايزينا بسم الله. هاك تزيد خلطه. غادي نديرها دروك فوق الغاز حتى هذا الخليط الميلونج يتخللنا. اوكي كوم كريم باتيسيير ولا كريم سيترون. هذا نخلط هكا كي يتخل كاع نقلعوه من فوق الغاز. هيا من بعد نشوفو. فوالا حبابي هاي وينه كملناها، خرجتها من الفريجيدير، دير لي ديكور تاعها شوفوا كي خرجت. شوفوا ريان ادير. فوالا كتشوفوا لي زيتاج هاي وينه كريم شانتيي الكاطو ولا كريم اللي درناها كريم تاع لورانج. فوالا كاطو تاع لورانج. غادي نديروك نقسموها مورسو تشوفوه معايا. بسم الله. فيه نجيب بيت كوير نودي لكم في الجنب الداخل. كتشوفوا فيه لي زيتاج 1 2 3. شوف فوالا شوفوا يجي خفيف. هاك تاكل تاكلوه بالصحه ان شاء الله. ديروه ان شاء الله تنفعوا فيه. والسلام عليكم على بروشين فيديو ان شاء الله.